ايه ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جايب لكم النهارده فيديو جديد، جايب لكم تحدي النهارده من كبده الفلاح وكبده عز المنوفي، وجايب لكم حاجات برضه تانيه من عز المنوفي، السجق بتاعه والحاجات بتاعته كلها. ويلا بينا نبتدي الفيديو. واول حاجه نبتدي بيها الكبده بتاع كبده الفلاح. طلع كده بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي، نرمي ده كده على جنب. نفتح. اجمل حاجه في كبده الفلاح، بصوا، هات لك قرن فلفل، قرنين فلفل وليمونه. انا ما اعرفش والله عز المنوفي حاطط ولا لا، بس انا عارف كبده الفلاح عشان بيعملوها بالطريقه الاسكندراني. يا لهوي. بصوا يا جماعه، النص بتاع كبده الفلاح ب 4 جنيه، الرغيف كامل يعني هو بقى كده حجمه. ثواني. ده كده حجم الرغيف ب 8 جنيه. العز المنوفي الرغيف بتاعه ب 9 جنيه. بص بقى اوريكم شكله من جوه يعني هو كده مش مليان قوي، يعني لو انتوا واخدين بالكم كده بصوا هتلاقيه مش مليان قوي. مش عارف هيبان ولا لا. فاحنا كده بس احط انا ليمون عليه. الليمون بتاعهم صغير قوي، بصوا. اوكي، نحط كده الليمون وندوق، نقول بسم الله. مم. لا مش حلو قوي. عارفين يا جماعه، محتاج مثلا توابل اكتر، محتاج يبقى فيه سبايسي شويه في الطعم، محتاج بهارات. وبعدين معلوش طحينه اصلا، ولا حاطين لي طحينه ولا حاطين لي مخلل ولا اي حاجه، هو الفلفل والليمون. الفلفل حراق قوي. كبده الفلاح اديها 7 من 10 مثلا. بصراحه مش حلوه قوي، يعني هي الواو. يعني هو ككبده وبتاع والكلام دوت مش شغاله، بس محتاجه بهارات ومحتاجه سبايسي كمان. لا اديها 6 من 10 كمان. برضو مش عجباني قوي. استنى لما اخد كبده لوحدها. مم، مش حلوه. بس هو تقريبا عاملينها بليه برضو، لان انت فيها طعم ليه او طعم. مش عارف اوصفها لكم ازاي. عارفين الليه بتاع ليه الخروف؟ ممكن يكونوا حاطين مثلا سنه ليه ولا حاجه عشان تدي طعم كده حلو. بس هو 6 من 10 بصراحه، تمامها مش حلو قوي يعني. ونخش على عز المنوف نشوف الكبده بتاعته والسجق بتاعه. يلا بينا. ونخش على اللي بعده. الكبده بتاعت عز المنوفي والسجق عز المنوفي. انا على فكره جايب سكالانس برضه، نجربه في الاخر خالص. خليه دوت كده على جنب ثواني. طلع دوت كده، دول المنيو بتاعهم. ادي كده دي العلبه بقى بتاعت عز المنوفي. عز المنوفي بقى يا برنس، بص حاطط لك الاكل في علبه. تمام. وفي حاجه تانيه في الشنطه. اوكي، وحاطط لي كمان مخلل، يعني حاطط لي بصوا قوطه. حاطط لي مخلل تقريبا، دي زي سلطه كده، سلطه خالص. خلي ده كده على جنب. وكمان في لزقه كده تحس، لا شياكه بصراحه. مش سندوتش كبده خالص، كبده وسجق. نفتح كده. ده شكله من جوه. بس انا اوريكم شكله من جوه، بصوا. والعيش بتاعه كمان بسمسم. نفتح كده بقى. اول حاجه ده الكبده بصراحه تقريبا نفس الحجم. ثواني كده هجيب السندوتش التاني. اوكي يا جماعه، بصوا دول النصين بتوع كبده الفلاح، وده كده الرغيف الكامل ده ب 9 جنيه، ده بتاع عز المنوفي. فاعتقد يعني عشان ده سايبين حته في الاخر، يعني تقريبا الاتنين نفس الحجم. بس ده ب 8. مش عارف اوريها لكم ازاي، هي كده تقريبا باين. دوت ب 8 ودوت ب9. حلو. ونخش بقى كده وندوق. خلي دول كده على جنب ثواني. ويلا بينا بقى ندوق الكبده بتاعت العز المنوفي. هو تقريبا حط عليها بقدونس وطحينه. بسم الله. الفينو بتاعه السمسم بتاعه جامد قوي. لا بصراحه الكبده دي جامده قوي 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 قوي. عارفين عامل بالانس ابن لذينه فيها. يعني الكبده مع الطحينه مع التوابل، حاطط فيها حاجات تانية بس ثواني.
مش عارفها ازاي، فيها طعم شوي او طعم حاجه كده، مش عارف ازاي. بس الكبده ديت اديها 9 من 10، وانا ممكن تكون دي اول مره ادي حاجه 9 من 10، بس بصراحه طعمها جامد قوي قوي قوي. الكبده جامده جدا. الكبده دي اديها 9 من 10. بصراحه يا جماعه الكبده بصراحه بتاعته جامده قوي، ويعني عجبتني فشخ. تمام، حاطط لك قوطه وسلطه، لا مفخم الدنيا. يعني السندوتش التاني ب 8 جنيه، ده فرق جنيه. ده بتسعة بس، يعني دوت مخدوم طحينه، يعني وحاطط لك فيه بقدونس وبتاع، في الاخر خالص مديك كمان يعني قوطه جنبها وحاجات تانية، حاطط لك مخلل. لا بصراحه ده جامد. ويلا بينا نخش على اللي بعده. اللي بعده دوت السجق، اللي هو اسكندراني مفروم، سجق اسكندراني مفروم. بصوا هو ده شكله، بس زي ما انتم شايفين كده، بصوا بقى فاضي خالص من ناحيتين، فاضي. انتوا ليه انا عمال اشكر فيكم في الكبده واقول الكبده بتاعتكم حلوه؟ طب هناكله ازاي طيب؟ بس افتحه من النص بقى كده. بسم الله. المشكله يا جماعه اللي كله ب 9 جنيه، بس دوت بصراحه مش مخدوم خالص. يعني دوت بصوا، مش عارف هو باين ولا لا، بس مش مخدوم. استنى اخد مقطع. هو بصراحه يا جماعه كطعم، هو طعمه حلو. يعني دوت اديله مثلا 7 من 10. بس يعني اللي هو فاضي وكده، فيعني مش عارف بصراحة، يعني مش حرام مستحرم اديله 6 من 10 عشان هو فاضي. فيعني ب9 جنيه وكده ممكن تعمل يعني 6.5 من 10. خليها 6.5 من 10 لأنه فاضي أصلا. بس هو طعمه حلو، يعني اللي شافع له طعمه جميل. ونخش على اللي بعده. والسندوتش اللي بعده سجق اسكندراني مدخن. بصوا ده السجق الاسكندراني متدخن، ده زي ما انتم شايفين كده. بصوا بس ده بقى مخدوم ومليان، انا مش عارف هو تقريبا يعني ايده غلطت باين في السندوتش اللي فات، والطحينه باينه فيه قوي. بس انا كان واخد الجزء ده. لا جامد. بصراحه يا جماعه طعمه جامد قوي. ده اديله 8 من 10. بس احلى حاجه اكلتها بصراحه من عز المنوفي كانت الكبده بتاعته جميله قوي. اللي يجي بعديه هو السجق المدخن ده جامد. ونخش على اللي بعده. اخر حاجه معانا بقى السجق الشرقي العادي، برضه ب 9 جنيه. تقريبا حاطط صباعين سجق شرقي اهوت. انا عايز بس ادوقه الاول لوحده. ده شكله من جوه، طعمه حلو بصراحه قوي. تقريبا هو اللي بيعمله عنده، الا مش عارف هو بيشتريه ولا لا، لان ما فيهوش. عارفين اللي بيبقى السجق الشرقي العادي بيبقى ممكن تلاقي فيه جواه حاجات مش لحمه مفرومه بالظبط، بس دوت طعمه حلو. ندوق كده. امم حلو. ده حلو. دوت اديله 8 من 10 هو كمان، برضه عامل زي السجق المدخن. بس انا تقريبا انا جبت الاوردر يعني استنيت شويه عبال ما روحت وكده، تقريبا نص ساعه. فهو المفروض يتاكل فريش او لسه بقى معمول كده على الجريل ويتاكل على طول، لانه هو طعمه حلو بس تحس اللي مدهن شويه، بس هو طعمه حلو. ونخش على اخر حاجه معانا السكالانس ونحلي بيه، يلا بينا. بس بقى قبل ما ناكل السكالانس نشرب بق ميه كده، بسم الله. نغير الطعم ونخش بقى على السكالانس. افتحك من هنا سكالانس. هو السكالانس ده بيبقى ايه؟ قشطه عليها مربى، المفروض هم مظبطينها كده بقى، وحلاوه، حلاوه بالقشطه يعني. بس مش عارف هم حاطين عليها مربى ولا لا، هي المفروض تبقى قشطه وحلاوه. احنا نفتح كده ونشوف قشطه وحلاوه ولا ايه الدنيا. اوكي، هو حاطين لك بقى
قشطه ومربى وحلاوه اهو. مش عارف هو باين ولا لا. بسم الله. ده يا جماعه الناس اللي عامله دايت تبعد عنه خالص بصراحه. تقيل بس طعمه حلو. جامد. القشطه مش باينه قوي، اكتر حاجه بارزه فيه الحلاوه، ومع السمسم اللي على عيش تحفه، ومعاه بعد كده المربى والقشطه اخر حاجه بتظهر في البق. دوت اديله تقييم 9/10. دوت هيبقى زيه زي الكبده بصراحه. ده تاني احلى حاجه اكلتها بعد الكبده. واحلى حاجه كانت معايا النهارده كانت الكبده الاسكندراني، بعد كده السكالانس، بعد كده السجق المدخن. يا ريت لو الفيديو عجبكم تشير لايك وشير وسبسكرايب، وسلام.